السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معكم عدي من قناة عدي Games. طبعا اليوم شباب رح نعمل شرح الخزانة مثل ما انكم شايفين بالعنوان، ويلا نبدأ. عفوا شباب، طيب طيب شباب، هلا رح نجيب دروع ونحطها جوا هون، ونحط هدول هون، وكمان هدول هون. طبعا شباب ماني لابس دروع ابدا مثل ما انتم شايفين. عفوا خطأ بسيط، شكلي بنرجعه، حنرجع لورا شوي. وهلا حنمشي لقدام ونشوف كيف رح نرجع. طبعا شباب إذا بدكم امشوا يعني أكثر من مرة كده انكم لبست للدرع. طبعا هيك تكون لبستوا للدرع. أنا هلا أعيد لكم الشرح. طيب شباب مثل ما واضح قدامكم هيك عملنا الشرح وشفنا كيف راح نعمل الخزانة. طبعا يعني الأشياء اللي بدك إياها كتير بسيطة وبتقدر تعملها بكل سهولة. فهون وصلنا لنهاية المقطع، شكرا لكم على المشاهدة. لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة، واكتبوا لي تعليق شو بدكم انزلكم مقاطع بالجاي. ومع السلامة.